Bombardement. والماش؟ قعدنا لهنا. واش تعمل؟ انا جاي من فرنسا. واش تعمل هنا؟ انا جاي vacances. تو واش تعمل هنا؟ لا ناسا غارديما وذيك كل. اوه كبيرة غارديما. لا petite صغيرة comme ça زعرورة. شنو زعرورة؟ Qui mange bien. Tu manges bien. Oui bien bien. ما يصيرش نقعد بحذاك شوية؟ Bienvenue. Merci. وش بيه؟ انا نخزر في ال crampons تاعك انت. عجبك؟ اي c'est quoi ça؟ Crampons. Dernier modèle. باش كي ثلاث ثم حاجة وامي نجيبه. سارق ولا كين يكون هنا. Rapide. Oui. حاتم غولة، تكون حاتم غولة؟ لا c'est qui. OK. OK. هيا à bientôt اخويا. وين ماشي؟ مش الغرديما. ما عندكش الحق تدخل غرديما. عندك laissez-passer؟ اي عندي. وين هي؟ ما عنديش. اقعد ترس. مشني قاعد. مشي مش قاعد. قلت لك اقعد. نجيبك نجيبك. يدخل غرديما sans papiers. وين باش يبيت اللاله؟ وين باش يبيت؟ مش نلقى انا هذا الجبري عداها عليا يدخل وسط البلاد sans papiers ça va pas هذا. Oui ولا بلا معلم. Ça va؟ لاباس؟ هادي ثم حبايب دخل هنا لوج عليه. شكون؟ واحد جاي sans papiers نعرفش دخل وسط البلاد ما لقيتوش. ايش؟ زعما حسب روحها عسير. يا راسي يا مسعود. ربيع وينك يا ولدي؟ لاباس؟ لا لا لاباس. مسعود شنو مسعود؟ عندي حكاية. شكون الحكاية؟ نحكي لك. توا جمعين في ال volet ça va. Oui, ça va, parfois bien, parfois non. شي parfois bien parfois tout dépend. Oui, voilà, ah, tu te moques de moi, quoi. شي tu moques de toi. Ah oui, je français bien, moi. انا فانا je parle bien français. D'accord, allez, c'est انا pas... Français عندك. Ah, هو هذا هو العساس تاع غرديما. شي؟ يوم ولد ودي دخلنا البلاد نلوج عليه. شكون هذا؟ Sans papiers جا لهنا ما نلوج عليه ما لقيتوش. عدنا عليك صدق؟ عداها عليا، لازمني نلقيه، لازمني نلقيه بأي طريقة. ربيع. Ça va؟ اهلا وينك؟ Ça va؟ لاباس عليك؟ شنو؟ شو عاملين ال volley؟ والله ربحنا الترجي 3-0 اليوم. بالله غادي؟ في يا با play-off ان شاء الله. play off. شكون هي؟ هي بنت خالتي جت بحذايا من الجبل. سلام. سلام. واش تخدم؟ انا esthéticienne في الجبل. تعرفي تحرقي؟ اي نعرف اي. تعرفي تعملي زيت الكندر وزيت الغليات دخلتها مع بعضها مرتين؟ J'ai rien compris. Tu parles français؟ توضحت. لحية. ايش هنا ود الهشانة عندي نهارين نلوج عليك. يا محنة حصلني نحب نروح لفرنسا. بطبيعتك باش تروح انت. امشي.